في عهد رئيس الجمهورية ميشيل عون عدل قانون الانتخابات النيابية من الأكثري إلى النسبي، وأجريت على أساسه انتخابات 2018 و2022، وسجل للعهد انتخاب المغتربين على أنه إنجاز. وفي السنة الأولى من ولايته أقرت الموازنة للمرة الأولى منذ 12 سنة، كما أقر رفع أجور موظفي القطاع العام عبر إقرار قانون سلسلة الرتب والرواتب. كذلك وقع عون عددا من القوانين الإصلاحية كقانون إنشاء الهيئة الوطنية للدواء، وقانون الشراء العام، وقانون الهوية التربوية، ورد قانون السرية المصرفية بعد تسجيله ملاحظات عليه، وكذلك الأمر بالنسبة لقانون الدولار الجمركي. وعمل عون خلال عهده على إطلاق عجلة التدقيق الجنائي في مصرف لبنان.